مرحبا للجميع. اليوم الأول من أيار مايو عيد العمال العالمي. كنت حابب اليوم أحكي عن العمال السوريين، عن معاناتهم بظل نظام الأسد، الأب والابن المجرم المستبد. كنت أحكي عن العمل لساعات طويلة، الأجور المنخفضة اللي كانت تخليهم يشتغلوا شغلتين لحتى يقدروا يعيشوا، عن ساعات العمل الطويلة، عن نقابات العمال اللي احتلها نظام الأسد وفرغ مضمونها، وصارت نقابات أمنية تدافع عن سلطة النظام، لا عم تدافع عن العمال وعن حقوقهم وعن مشاكلهم. كنت حابب أيضا بهالمناسبة أحكي عن العلاقة بين سوريا والكتلة الشرقية، العلاقة الملتبسة اللي كانت موجودة، والمحاولات التشويه اللي تم اعتمادها خلال الفترة الطويلة الماضية لتشويه صورة هاي العلاقة. هاي العلاقة اللي بلشت بدور خالد بيك العظم، اللي كان يطلق عليه اسم البرجوازي الأحمر، اللي هو أول ما فتحها، هو أول من توجه للكتلة الشرقية، عم يحاول يستفيد من تناقضات التنافس الغربي الشرقي ويحاول يأمن فائدة منها لسوريا. وهي العلاقة أثمرت عن مشاريع ضخمة للبنية التحتية بسوريا مستمرة لحد الآن. بعهد حافظ أسد ما صار ولا مشروع ضخم كبير، مشروع استراتيجي، مشروع اقتصادي لسوريا. كل اللي صار انه كان عم ينفذ عقود موجودة من قبل ما وصلت لإله، من قبل ما يعمل انقلابه العسكري ويقعد يحكمنا. ممكن نحكي كنا عن بناء الشركة اليوغوسلافية لمرفأ اللاذقية بالخمسينات. ممكن نحكي عن تمويل سد الطبقة، سد الفرات، من الاتحاد السوفيتي اللي وقعت الاتفاقية سنة 65، وبدأت عمل تشييد السد سنة 68. ممكن نحكي عن سكك حديدية، إعادة تجديدها وترميمها من قبل الكتلة الشرقية مساعدة ألمانيا الشرقية بهذا الأمر بهذاك الوقت. بس اليوم اللي صار خلال اليومين الماضيين خلاني يغير كل شيء، خلاني أحس إنه في شيء أهم، في شيء أخطر، في شيء حقيقي عم يهدد وجود سوريا كلها، عم يهدد وحدتنا الوطنية، عم يهدد مستقبلنا. سوريا يا وجع القلب، يا دمع العين. كل يوم عم يمر عليها عم نخسر قطعة مننا، كل يوم عم يمر عم نخسر قطعة مننا، قطعة من روحنا، قطعة من أملنا، قطعة من حلمنا بوطن يجمعنا كلياتنا. عم تاخدنا ليوم، كل يوم عن يوم عم نروح لمكان أخطر وأصعب. الخوف اللي عم يكبر بقلوبنا، والخوف الأكبر هو على سوريا، على سوريا اللي عم تضيع من بين إيدينا. يا جماعة خلونا نحكي شوي، نحكي من القلب، نحكي بصراحة مثل ما تعودتوا علي. ما راح نحكي عن طائفة، ولا بدنا نحكي عن حزب، ولا بدنا نحكي عن شيخ، ولا عن ضابط. خلونا نحكي ولا بدنا نحكي عن انتصار وهمي، ولا عن هزيمة مذلة، ولا خلونا نحكي عن سوريا، عن هاي الدولة المنهكة، عن الناس الطيبة اللي عايفة حالها، اللي عم تنزف كل يوم، عم تخسر أولادها، عم تخسر بيوتها، عم تخسر الأمن والأمل. خلونا نحكي عن هذا الوطن اللي كان دائما متسامح وكريم وضامن لكل أولاده، عن سوريا اللي كانت تضم كل الأطياف والألوان. بس للأسف هاي الذاكرة الجميلة اللي بنعرفها نحن كلياتها عم تبهت شوي شوي، والأحداث الأخيرة اللي عم نشوفها عم تهدد هذا الجمال، عم تهدد هذا الوطن اللي كان كلياته بقلوبنا. ما رح دافع عن حدي على حساب حدي، ولا هاجم حدي لمجرد الهجوم. أنا عم دافع عن فكرة الدولة الحقيقية، الدولة اللي لازم تكون حضن دافي لكل المواطنين، ما تكون عصا غليظة نضرب فيها ظهرهم. الدولة لازم تكون حضن دافي لكل مواطنيها. الدولة مش مجرد أمن ومخابرات، ولا مجرد أجهزة قمع. الدولة ما بس طيارات بتدمر المدن، ما بس مدافع بتدمر الأحياء وبتخصفها. الدولة الحقيقية هي حضن للناس كلها، على اختلاف مشاربهم، على اختلاف انتماءاتهم، بتسمع بصدق، بتساوي بيناتهم بالحقوق والواجبات. الدولة بتمنع شبح الحرب انه يرجع يطل براسه مرة تانية. الدولة بتحل المشاكل دائما بالحوار والتفاهم، ما بتحلها بالرصاص والحديد. أنا زكي دروبي، أنا صحفي وكاتب سياسي سوري. هاي القناة عم نقول فيها نبض الشارع، عم دافع فيها عن مبادئ الثورة، عن الحرية، عن الكرامة، عن العدالة الاجتماعية. عم دافع عن المواطن السوري وحقه بالعيش الكريم. عم دافع عن حق الشعب انه يكون شعب سعيد بوطنه السعيد. كونوا معي من فضلكم، دعموا قناتي بالاشتراك، بالتعليقات، وزعوا الفيديو على الأقرباء والأصدقاء والمعارف، وناقشوني بالتعليقات أدنى الفيديو
لنوصل لآراء مشتركة ونقدر نفهم مع بعض أكثر. بالأول خلينا نحكي اللي صار باختصار. الكل متابع أكيد وبيعرف كتير تفاصيل، بس كل واحد عم يتابع من زاويته. أنا هون راح أحكي عن الطرفين وارجيكم الرأيين وبعدين بقول أنا رأيي. هلا مثل ما بتعرفوا الجولاني كان قائد فصيل منشق عن القاعدة، مصنف على قائمة الإرهاب، وبلسان الناس بلساننا نحن السوريين شخص خبير، مقضي لمصدي، لعيب، عرفان كيف يعمل. قدر يفرض سيطرته على إدلب كلياتها ويقمع كل شيء كان منافس له بإدلب صفاه وخلص وقضى عليه، ما خام حدا. وصار بعدين أحمد شرع رئيس سلطة الأمر الواقع للسلطة الانتقالية بسوريا، وطرح برنامج. نحن وافقنا على بعضه واختلفنا على بعضه وقلنا الساحة مفتوحة، كل واحد يشتغل عمل مدني عمل سياسي يحشد أفكاره لحد ما نوصل لانتخابات وهي بتفرز. هلا من الطبيعي من باب خبرته انه هو شخص خبير وفهمان ولعيب بقصص العسكر وقصص السيطرة وقصص، فما راح يقبل بوجود سلاح خارج إرادته. في سلاح بالعاصمة بدمشق خارج إرادته، في سلاح بأماكن تانية خارج إرادته، في سلاح موجود بأشرفية صحنايا، بصحنايا، بجرمانة، ما بيطلع له بشكل مباشر. ترافقا مع التهديدات اللي عم توصل من قبل بعض الناس، من قبل بعض الشخصيات انه بدهم يعملوا عليه انقلاب، وترافقا مع تصريحات اسرائيليه عم تقول على انه هي حامله طائفي، صار بده يتحرك ويستبق الاحداث ويستغل اي فرصه يفرض سيطرته. بس هون خلينا نوقف شوي ونتذكر بهاي الطائفه. هاي الطائفه اللي عم تنذكر بالسياق هي طائفه وطنيه تاريخها مشرف، من سلطان بشر الاطرش لرفض سكان الجولان المحتل ان ياخذوا الهويه الاسرائيليه، مثل ما بنتذكر كلياتنا المظاهرات اللي كانت تطلع، لا وقفتهم مع الثوره من اول يوم. هاي الطائفه رجالها ونسوانها واولادها وين ما كانوا يكونوا كانوا دائما صوت الحق، كانوا دائما صوت الكرامه رفضا للذل. من ساحه الكرامه بالسويدة كانت الاصوات كل اسبوع عم تهز الارض، اصوات الاحرار عم تحيي الثوره، تذكرنا انه لسه في ناس بعدها ماسكه على مبادئها، لسه ناس ما باعت ما تراجعت. اهل السويدة ما كانوا بس متعاطفين مع الثوره، كانوا شوكه بقلب شوكه بحل الاستبداد، شوكه بحقه لبشار الاسد. كان الوجه النقي للوطن اللي بدنا نبنيه كلياتنا سوا، كان وطن بدون مشاريع تسلط جديده ولا قهر ولا تفرقه. بالطرف الثاني عم نشوف مجموعه غير متجانسه، في اطياف من الناس عندهم رغبه بالحوار مع السلطه لناس رايحين باتجاه العداء التام للسلطه، والواجهه الدينيه اللي عندهم عم تطرح خطاب واضح: انا بدي دوله مدنيه تعدديه، بدي احترام للتنوع، بدي كرامه، بدي لا مركزيه، بدي رفض الاستبداد. لكن لما شافوا سلق للمؤتمر الوطني واعلان دستوري بصلاحيات شبه مطلقه للرئيس، تجاوزات اللي صارت بالساحل، طبيعي جدا يتراجع مرسوب الثقه عندهم. لنحن اليوم قدام طرف ثالث ايضا كمان عم يحاول يلعب، طرف ثالث شغال اللي هو الشيطان. اسرائيل عم تصرح انها بدها تقصف قوات الدولة، قوات الحكومة الموجودة بدمشق إذا تربت من السويدة، والطيران المسير قصف بأشرفية صحنايا، قصف قوات للسلطة. فنحن اليوم قدام معادلة خطيرة، انعدام ثقة مع السلطة، وسلطة موجودة، سلطة أمر واقع موجودة، وجزء شريف ووازن من أهل هذا البلد ضمن هدول الطرفين، وفي طرف ثالث ناوي يوقع الحرب بيناتنا، ناوي يخلينا ناكل بعضنا لحتى تبقى بلدنا ضعيفة ممزقة، ما حدا بيعرف مين عدو يعني ما حدا بيقدر يميز من عدوه من حبيبه. أنا شايف برأيي إنه ما في حل إلا نبني ثقة من جديد، ثقة مش على أساس الولاء ولا على أساس الطائفة، بل على أساس مشروع وطني واضح، دولة مدنية بسلطة منتخبة، قضاء مستقل، وسلاح واحد تحت السلطة الشرعية، شرعية حقيقية مو سلطة أمر واقع. الشرع إذا بده فعلا يبني شرعية ما بكفي يكون بس الأقوى، ما بكفي يكون أقوى عسكريا، ولا إنه يعمل مؤتمرات شكلية، لازم يبدأ من نقطة واضحة، شراكة حقيقية، عقد اجتماعي جديد، فتح المجال قدام الكل
المجتمع المدني والإعلام والمعارضة الوطنية، الكل يشتغل بكل ما يعني بأي طريقة بدون ما يخاف. من الطرف الثاني أيضا لازم تطلع من عقلية إنه كل سلطة هي خطر عليها. مو كل سلطة بديل يعني استبداد. إذا اشتغلنا راقبنا، شاركنا، حطينا ضوابط، خلينا نشتغل على بديل، نطرح رؤية، نحاور، نفاوض، نشارك بالعمل العام، ما نضل بخانة الرفض وبس. هلا إسرائيل والطرف الثالث اللي عم يحاول يوقع رح يضل يغذي هذا الصراع. كل ما شافنا ما رح يقدر يعني يتركنا بحالنا. كل ما شفنا بعضنا أعداء هو رح يغذي هذا الصراع. بدل ما نكون شركاء بوطن واحد ونمنع إسرائيل من إنه تتدخل بيناتنا، نحن عم نروح باتجاه نكون أعداء عم تتدخل بيناتنا وتوقع بيناتنا، وهي ما إلى أي رغبة إنه حقيقية إنه تكون هي جزء من هذا الصراع الداخلي. هي عم تحرض لأنه نكون ضعفاء. هي ما كتير مهتمة بأمر دروز، ولا مهتمة بأمر أحمد شرع، ولا مهتمة بأمر حدي بشكل مباشر. أنا برأيي الخلاصة، نحن ما عنا رفاهية نعيد أخطاء الماضي، ما قادرين نرجع ننكل بالشعب مرة تانية، ولا بدنا نفرض السلاح، ولا بدنا نبرر الاستبداد. عنا فرصة ولو كانت ضئيلة كتير. خلونا نحاول نرجع نبني بلدنا بشرط نكسر دائرة الخوف والتخوين، نوقف لعبة شد الحبل هاي اللي كسرتنا. إذا فينا نطلع من كل هالحلقة هاي لازم نوقف كلياتنا مع بعضنا، نوقف سلطة، معارضة، مجتمع مدني، نوقف ونسأل كيف ممكن نرجع هاي الثقة، كيف نخلي سلاحنا ضد عدونا مو ضدنا بعضنا نحن، كيف نمنع اللي برا يضحك علينا ويستثمر خلافاتنا ويستثمر بدمنا. الحل ما بالسلاح ولا بالتخوين ولا بالتشاطر ولا بالتزاكي. الحل بالحكي، بالاعتراف ببعضنا انه الطريق بالسياسي مشترك لازم يكون. انتو كمان المتابعين بتمنى تكتبوا رأيكم، صوتكم مهم. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات من فضلكم، انشروا هذا الفيديو إذا بتشوفوا انه ممكن نساهم هذا الفيديو بانه يلاقي حلول، نفتح طريق للحل. وزعوها على رفقاتكم واعطوني آرائكم. شكرا لكم.